عشت عمر قوي وبعينك اتهدد، واروي لك رواية وتفهم المشهد. من صارت حرب والوطن صاح انذار، واخوي يطيح يمي وصاحب استشهد. ذبحت الزلم للحرب من طبيت، وشلت بيد الجماجم والصور تشهد. شفت مشقد قوي وبعينك اتهدد. حطني بليلة ظلمة، ليلة ظلمة، وجيب بيد سلاح، وحط قباله شي ابيض وشي اسود. خاف تقول الابيض واضح وينشاف، ارد على الثاني قطعه من الجذر واصعد. شفتني شقد قوي وبعينك اتهدد. وصوركم يا صوركم يمهنة بريد، واريد انشف خشن فوق الصور ينمد، مثل الطالب المبتدئ بالتشريح امد جفوفه واتردد. شلون ارجع طبيعي شبيك يا معود؟ حبل المشنقة من يصير حبل هدوم، على ياخذ قميصك تلقى طابع حد. الله. انا طحت بظرف والله ما احسد. احكي لك وتسمع، تسمع وتشهد. انا المحترق من يطفون بماي، اعرف روحي ميت حتى من نخمد. الله الله. واحس عايش وحيد ورغم يمش قد، مثل الاصبع الوقت الحرب مقطوع، ويعدون اخوته وهو ما ينعد. شلون ارجع طبيعي شبيك يا معود؟ نسيت احنا قبل من كنا ما نحقد، نتلاقى بدرب والزعل كله يطيح، واتحاضن وياك جفوف والمعضد.